السلام عليكم. ما جودة الصوت هذه؟ المهم اليوم سوف نضع فيديو عن فصائل غريبة من الطيور. قرأتم بالعنوان، لماذا يجب أن أقول لكم؟ هيا نذهب إلى الفصيلة الأولى. ريدي. طائر صغير الحجم ويعتبر من الطيور المقلدة، فهو يستطيع تقليد تغريد الطيور الأخرى. يمتاز الشرشور بريش متعدد الألوان، فأسفله يكون بنيا مائلا إلى البرتقالي، أما أعلاه فيكون باللون الأزرق مع بعض البرتقالي في ظهره. ويرتبط الشرشور مع أنثاه غالبا طوال حياته، ويساعدها في بناء العش وحمل البيض، وتضع أنثاه من 4 إلى 6 بيضات، وأنا أضع فقط بيضة واحدة. يمتاز هذا الطائر من قار ضخم ومعطوف، وكذلك يتميز بديل طويل زاهي الألوان، ويستوطن سكان الغابات الاستوائية في أمريكا الجنوبية. أمزح. ويتغذى على الحشرات والفاكهة. ويكسو هذا الطائر ريش متعدد الألوان، ويختلف من فصيلة لأخرى. من الطيور الجارحة، يمتلك منقارا حادا وساقين طويلتين، وهو طائر قليل الطيران. يستوطن المناطق السهبية المنبسطة المقفرة، ويعيش في أزواج ذكر وأنثى، ويتكون غذاؤه الرئيسي من الثعابين والزواحف والضفادع وحتى الحشرات، والحمد لله ليس التكليف. وتضع أنثاه من بيضتين إلى 3 بيضات، ويكسو جسمه ريش رمادي مع بعض الريش الأسود في البطن والجناحين. طائر مائي يعيش على أطراف المسطحات المائية والبحيرات، ولديه عنق طويل ومنقار مدبب. ولدى مالك الحزين طريقة فريدة في الصيد، إذ يبقى في وضعية ترقب وهو قائم بجانب الماء ينتظر اقتراب السمك، ولكن منقاره لا يخطئ الهدف أبدا أبدا أبدا. وتضع أنثى مالك الحزين بين 3 إلى 6 بيضات. من الطيور غشائية الأرجل، يعيش في البيئة المائية، ويمتلك منقارا طويلا نسبيا، ويتكون غذاؤه الأساسي من الأسماك التي يصطادها من البحر، لا أفضل من اللافا. وللغاق قدرة كبيرة على السباحة والغوص، وهو محلق جيد. وتضع أنثاه 3 بيضات في عش متواضع من الأعشاب. لماذا لم يضيف الزهور؟